شو قلتي ام زكي؟ ارجعي عيدي، ما سمعت، سمعيني. يوه، ليش انا قلت كلام ما بينقال؟ يبعت لك يا ام زكي، انت اكيد عم تمزحي. بدك اخي عصام يتجوز زهرة الخلصة الطرشة؟ اسمعوا على الحكي، شوفي يا لك بنتي، هي مو خلقت الله كمان؟ خلقت الله ما حكينا شيء، بس لو عندك واحد مثل عصام مثل القمر بتاخدي له زهرة؟ ليش لحتى ما اخذ له اياها يا ام عصام؟ صدقيني ما في احلى من جبر الخواطر عند رب العالمين. حبيبتي هي جوازة، وجواز ما في جبر خواطر. ما احلاهم بكره اولاد ابني يجوا خرس وطرش وما بيحكوا، والله بموت طيق بقهري. دخلك انا بدي اسالك، حدا طالب منك تشوفي لها عريس؟ لا يا حبيبتي، انا ما حدا طلب مني، بس انا بحب زهرة كثير وبعدها مثل بنتي، وحابة لاقي لها جوازة مرتبة. فيها شيء؟ اختي كله اسمه ونصيب، وان شاء الله الله بيبعت لزهرة عريس يتقلها بالذهب تتقيل. شايفة ام زكي؟